بسم الله الرحمن الرحيم ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهران على شر الأقوال المروية توفي بالمدينة الشريفة أبوه عبد الله وكان قد استاز بني أخوالي بني عدي من الطائفة النجارية وما فيه شهرا سقيما يعانون سخمه وشكواه ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على الراجع تسعة أشهر قمرية وانا للزمان ان يجلي عنه الصلاة حضرته امه ليله ومريم في نسوة من الحضيرة القدسيه واخذها المغاز وولدت النبي الاكرم صلى الله عليه وسلم كالبدر المنير نورا يتلالا سنا صلى الله عليه وسلم ya <inaudible> mu Give